Les amis تاعنا، toujours معاكم ابو المساكين، متواجدين في وهران في حاسي بونيف، طريق ال marché القديم. اليوم جبنا لكم les modèles تاع البدعية اللي كنتو تسقسوني عليها، عاود دخلت في الكلوش هذه، في ال double cloche هذه بالاستراس، في ال qualité الشابه. بسم الله، اش كي دايرة البضاعه، الله يبارك عندك ما شاء الله. شوف عندك اليوم مستوى كي داير، الله يبارك. والسلعه كي تجي دايرة استراس في الشبابه تاع la bataille، السلعة في ال qualité الشابة كاع. اش كي دايرة البضاعة فيها بالحزام تاعها. السلعة الله يبارك ما شاء الله. شوف فيها كاع les couleurs كيما مداري، ما نحلوهاش كاع هادي ياك، نخليها هادي. تلبس ال grande taille خوتي، تلبس ال grande taille. اش كي دايرة السلعة الله يبارك. زيد تعطينا شوال شحال ثاني. وراه السلعة كي دايرة، شوف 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 الله يبارك. شوف شوف السلعة ما شاء الله عندك. شوف السلعة كي دايرة، سلعة شابة بزاف في ال simple، ولبس ال grande taille تاني في ال double cloche. شوف الظهر تاعها كي داير بها بالحزامة. الله يبارك. شو الظهر تاعها الله يبارك ثاني كي داير في ال simple. شو les manches تاعها كي يجيو دايرين، تجي slim عندك les manches كي يجيو دايرين. السلعة الشابة زيد فهمتي. شوف قفطان، عندنا قفطان وراه محمد. ها حداك، ها ولا هذاك هو راه محلولين. قفطان في ال simple، راهم يسقسونا على ال simple. ها القفطان شو كي داير الله يبارك. شو قفطان يلبس ال grande taille ثاني خوتي. جيب الحزامه تاعها، حزامه تاعها وراه زعما. عمر ها les couleurs، ها les couleurs. شو الله يبارك. شد معايا انت. خلي ال évasé، خلي ال évasé نتاع عندك فيه كاع les couleurs ثاني. les simples تقعد كيما راه، ما يجي موضة ما والو. les manches تاعه بال slim عندك يجي داير شباب بزاف في les manches. زيد les couleurs تاعها فين وراها؟ aubergine grenat bleu grenat ستة تاع les couleurs. ويلبس ال grande taille، ال grande taille يلبس. شو ما شاء الله السلعة. زيد شو عندنا ثاني؟ كي داير البداية زعما؟ جبنا جديدين. البداية هاي موديل هادي تاني بديرهم. هيا شو البداية كي داير؟ ب les couleurs خفيفة، ب les couleurs شابه بزاف، وسومتها غير تم هادي والله يبارك. سومتها غير تم. عندنا تاع les couleurs design تبدل والله يبارك ما شاء الله. السلعة كي دايرة، شوف les manches تاعها كي دايرين تاني، les manches vrai شباب عندك. زيد زرماتي هذا فيه كاع les couleurs، هذا فيه خمسة تاع les couleurs. زيد هاي غنكملو هادي les manches انا من بعد. عندنا هاكا ال design تبدل ثاني. شو السلعة صحاب الجملة كاينه البضاعة، صحاب التوصيل 58 ولاية بالجملة كاين. شو السلعة عندك، سلعه نقية بزاف. شوف شوف. اللباسه وسومتها غير تمك، سومتها شابه بزاف. زيد شحال عندكم ثاني هنا؟ زيد هنا هذا الموديل. وراه موديل خاص موديل واحد اخر والو. لا صاي. صح زيد شنو ولا هذاك الموديل ثاني شباب. الحمد لله. الموديل ثاني الله يبارك. شوف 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 السلعة ما شاء الله عندك في الكلوشة، في ال double cloche عندك سلعة. شنو السلعة كي دايرة؟ السلعة هذه كاع بالحزامة وفيها les couleurs. عندك ما شاء الله. شوف في هذه taille، فيها ال couleur taille صغيرة هذه. شوف الموش تاعها كي داير. زين شنو عندك ثاني؟ وراه هذا تاع اسامة. جيبه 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 ماتشيك. ايه دي راه محلولين. وراه الموديل هذا نقول هذاك ال noir وال gauloise واه. شو الموديل؟ السلعة فيه les couleurs هذا. شو les manches تاعها ثاني في الشباب. زين تاع البصمة وراها ما دخلنا حطيتوهاش اليوم. عندك نصار. شوف ليش حق حق الوقت محمد؟ 8 طاير داخله في 8. ايوا قول لهم مرحبا بكم وزيدوا قرعوا لنا غدوه ان شاء الله جديد باذن الله. ان شاء الله. ايوا صحاب التوصيل. ايوا مرحبا بكم.